एक भाई ने दरख्वास्त ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਭਾਈ ਫਰੀਦ ਹੋਣੀ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ करो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें वालदा सेहत कामिला आजिला नसीब फरमाए और जिन्हें के वालिदैन बीमार हैं अल्लाह सारे को सेहत कामिला आजिला नसीब फरमाए और जिन्हें के वालिदैन आसमानी दुनिया में टुर गए अल्लाह करोड़ करोड़ जन्नत की तौफीक नसीब फरमाए الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاءك شفاء الله يغادر سقما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.